السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو دي تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 6 ونبداو على بركه الله. دونك في ليكزيرسيس 6 قال لنا اون كونسيدير لا فونكسيون اف ديفيني بار دونك اون اف دو اكس هي شنو؟ هي لا راسين كاري تاع اكس كاري بلس اكس موان 2. اذا لا بروميير كيستيون consiste à déterminer ou à montrer que d de f est égal à l'union تاع دوك جوج تاع لي زانترفال تما. دونك montrons que d de f égale à شنو؟ égale moins l'infini moins 2 intervalle fermé في moins 2 union l'intervalle fermé في 1 plus l'infini. ماشي دونك نمشيو نديرو نمونطرو بان دي دو اف هادي اون دي دو اف دومين دو ديفينيسيون تاع لا فونكسيون اف. اذا واش كتلاحظوا المشكل اللي كاين في لا فونكسيون اف هو فيها الراسين كاري، فيها الراسين كاري ما فيهاش الكوسيون ما فيها والو، فيها غير الراسين كاري. دونك داكشي اللي وسط الراسين كاري خص يكون بوزيتيف. كيف ما كتلاحظوا معايا هذه بوحدها راه بولينوم دو دوغري 2 او بولينوم دو دوغري 2 راه كنعرفوا كيفاش نديروا لو سين. حنا بغينا نشوفوا فوقاش هادشي كيكون اشنو هما لي زيكس اللي ابارتين ا ار تيلكو هادشي يكون بوزيتيف. معنى اخر غنمشيو نشوفوا نديروا الطابل سين تاع هادشي وغنشوفوا فوقاش بوزيتيف. مزيان باش نديروا الطابل سين تاع هادي راها ترينوم بولينوم دو دوغري 2. دوكا شنو خصنا بعدا لي راسين الا كاينين نمشيو نشوفوا هادي واش عندها لي راسين ولا لا. دوكا اش غنديرو اون تبعو معايا اون اكس كاري بلس اكس موان 2 هادي ايكال 0 سي سولمون سي فوقاش تبعو معايا. هادي واش نقدر نفاكتوريزيها بلا ما ندير دلتا فوقاش نقدر؟ هو الا بان ليا شي راسين انا بان ليا هنا راه واحد الراسين هو 1 راه الا عوضنا اكس ب 1 غنلقاو 0 يعني 1 بلس 1 هي 2 2 موان 2 هي 0. دوك اش غندير؟ كيفاش غادي نفاكتوريزي؟ غندير اكس موان الراسين اللي هو 1 يلا شي حاجه ندير لها الملتيبليكاسيون مع اكس ونلقى اكس كاري هي اكس وشي حاجه ندير لها الملتيبليكاسيون مع موان 0 ونلقى موان 2 هي بلس 2. هادشي كامل ما تنساش راه درت لنا ايكال 0. دونك سي سولمون سي دونك x moins 1 égale 0 ou x plus 2 égale 0. Si seulement si x égale à 1 ou x égale à moins 2. مزيان دابا عرفت فوقاش هادي بان لك هادشي ما بانوش لك لي راسين ما بانوش لك غتمشي دير دلتا غتلقاه راه ستريكتومون بوزيتيف غتلقى بان هاد ليكواسيون ادمي دو سوليوشن غتلقى في الاخر هي 1 و موان 2. الوغ دونك هنا نقدر دابا ندير طابلو دو سين. لي راسين شنو هما لي راسين؟ كاينه موان 2 كاينه 1. دونك سي اكس ايكالا موان 2 ولا موان 1 هادشي راه غيكون ايكالا 0 ها هي 0 ها هي 0. الا كان اكس ايكالا موان 2 ولا موان 1 هادشي غيكون ايكالا 0. مزيان دابا في البلايص الاخرين هنا ايكال 0 غير الا كان اكس ايكال 1 في البلايص الاخرين هنا غادي يكون يا ستريكتومون بوزيتيف يا ستريكتومون نيجاتيف. لا بروبريتي اللي درنا في السانكيم اش كتقول لنا؟ كتقول لنا بان ايور تاع لي راسين كنديروا لو سين دو ا. لا هنا في هذه الحاله هو 1 هو الكويفيسيون تاع اكس كاري. هنا غنديروا موال لو راسين تاع 1 اللي هو ولا موال لو سين تاع 1 اللي هو موان 1. دوك اش كنلاحظوا؟ دونك كنلاحظوا بان اكس كاري بلس اكس موان 2 راه بوزيتيف فوقاش كيكون هادشي بوزيتيف؟ سي اكس الا كان اكس هنا ولا هنا معنى اخر غنهز داك لي زانترفال وغندير ليهم لينيون. دونك هادشي غيكون بوزيتيف سي سولمون سي اكس ابارتيان لانترفال موان لانفيني موان 2
وردور هاد موان دو واش غنديرها فيرمي لانترفال فيرمي في موان دو ولا اوفير. غنشوف اش درت هنا. درت هنا او ايكال زيرو او ايكال زيرو وراه في الزيرو غيكون هادشي ايكال زيرو سي اكس ايكال موان دو. دونك غندير فيرمي انيو بنفس الطريقه ان فيرمي في الان بلس لانفيني. دونك حنا كان اشنو هي الدومين دي ديفينيسيون هما لي زيكس سلكو هادشي بوزيتيف من اخر هما هادو اللي كاينين هنايا. الوغ شنو ولا دو دي دو اف هي شنو هي من موان لانفيني الموان دو انيون ان بلس لانفيني. ندوزو لا دوزيام كيستيون. La deuxième question قالوا montre que f est contenu sur les intervalles. يلا تبقى معايا. هنا الا لاحظتوا اف راه كتكتب على شكل الراسين تاع شي حاجه. الراسين تاع شي حاجه باش تكون ديك الراسين تاع شي حاجه كونتينيو على واحد لانترفال خصنا جوج تاع لي كونديسيون. خص الكونديسيون الاولاني هو داكشي اللي لداخل داكشي اللي لداخل خص يكون كونتينيو وخص يكون بوزيتيف على داك لانترفال. دونك نمشيو نبداو بلا كونتينيتي. قلنا شنو لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس اكس كاري بلس اكس موان 2 مال هادي راها كونتينيو سور دي دي اف. هنا هذيك دي دي اف اللي لاحظتوا تما راه فرقوها راه يمكن نجمعوها. اذا نمشي ندير كونتينيو سور موان لانفيني موان 2 اي 1 بلس لانفيني. علاش كونتينيو على هاد لي زانترفال؟ لانها هاد الفونكسيون راه فونكسيون بولينوميال. مزيان. وشنو عندنا داكشي اللي داخل راه بوزيتيف وعندنا pour toute x appartienne لهادشي شنو عندنا قلنا x au carré plus x moins 2 عندنا راه بوزيتيف. الوغ شنو الوغ لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس الراسين تاع داكشي مالها et continue sur moins l'infini moins 2 et 1 plus l'infini. نعاود باش نقول الراسين تاع شي حاجه راه كونتينيو على واحد الانترفال. هنا عندنا جوج فوقاش الا كان داكشي اللي داخل كونتينيو ويكون بوزيتيف عندك الحق تقول بان هادشي دابري واحد لا بروبريتي تاع لا كونتينيتي. وشنو هاد لا فونكسيون هادي؟ شنو هاد لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس هادشي؟ شنو سميتها اف دو اف مالها اي كونتينيو سور شنو اي كونتينيو سور لانترفال الاولاني موان لانفيني موان 2 اي 1 بلس لانفيني. Donc سالينا مع دوزيام كيسيون. ندوزو دابا للتروازيام كيسيون. التروازيام كيسيون قالوا لنا étudier la dérivabilité de f à droite on a puis interpréter géométriquement le résultat obtenu. دابا قبل ما تجاوب على داك السؤال غنمشيو نشوفوا واش غادي تكون كونتينيو ولا لا، واش غادي تكون دي ديريفابل ولا لا. تبعوا معايا واحد القضيه خصكم تكونوا عارفينها، هو لا فونكسيون راسين انيام. لا فونكسيون راسين انيام ماشي راسين كاري، راسين انيام كيف ما بغى يكون ان وداخله فيها راسين كاري ما كتكونش هي هاد لا فونكسيون راسين انيام ديفيني في الزيرو، ولكن ني با ديريفابل اون زيرو. لا فونكسيون راسين انيام راها كونتينيو في الزيرو ولكن ني با ديريفابل اون زيرو. اذا تبعوا معايا ما كندويش على هادي، كندوي على راسين انيام. مزيان شوفوا معايا دابا هنايا الا مشينا قال لنا هنا ايتيدي لا ديريفابيليتي في الان الا مشينا عوضنا اكس بالان شحال غنلقاو هادشي اللي داخل؟ غنلقاو ايكال زيرو. الا مشينا هنا عوضنا بالان غنلقاو زيرو. وشنو قلت لكم؟ قلت لكم بان لا فونكسيون راسين كاري
راسين انيام اون جينيرال الراسين كاري ما كتكونش ديريفابل في الزيرو. اذا هنايا واش هاد لا فونكسيون اف واش لا فونكسيون ملي كنقول راسين انيام راه كندوي على هادي لا فونكسيون اللي كتاسوسي اكس راسين دو اكس هادي ني با ديريفابل في الزيرو. هنايا في هاد اف الا مشينا عوضنا بالان الا عوضت بالان غنلقى زيرو غنلقى الراسين تاع زيرو. واش غادي تكون ديريفابل في الزيرو؟ لا. علاش؟ لان هادي ني با ديريفابل في الزيرو دونك هادي ما غاديش تكون ديريفابل في الان والان غير ادروات. علاش؟ لان ما يمكنش ندوي على اغوش لان هادشي نيجاتيف اصلا لا فونكسيون ما مديفينياش في اغوش قلنا دوك قلنا لا فونكسيون ما غاديش نلقاوها ديريفابل. قلنا دونك باش نيتيديو لا ديريفابيليتي كنمشيو نكالكوليو هاد لا ليميت هاد لا ليميت كون اكس طونفير 1 نقولوا لنا تما ادروات. علاش ادروات؟ تو سامبلومون لان لا فونكسيون اف راها ني با ديفيني اغوش. شتي فين مديفيني على من هنا ما مديفيني في 1 ادروات ما مديفينياش في اغوش دونك هاد لا كيسيون اغوش راه ما يمكنش تطرح. تاع شنو؟ تاع اف دو اكس موان اف دو 1 لو تو على اكس موان 1 ايكال لا ليميت كون x tend vers 1 à droite تاع شنو؟ تاع الراسين كاري تاع x كاري بلس x موان 2 على شنو؟ على x موان 1. على اشنو درتنا؟ درت موان 0 ليماج تاع 1 راه هي 0 ليماج تاع 1 هي 0 مزيان. هنا الا مشينا عوضنا غنلقاو 0 على 0 الا مشينا عوضنا هنا غنلقاو لا فورم انديتيرميني 0 سور 0. دونك كيفاش غادي نحيدو هاد لا فورم انديتيرميني؟ لا تبعوا معايا فيكم. غادي نمشي لهاد العدد اللي كاين في النوميناتور غنضرب في لو كونجوغي تاعو. اذا غنضرب في هاد الراسين الفوق وغنضرب لتحت. ملي غنضرب في الفوق غتعطينا الراسين فوق الراسين اللي هي الراسين او كاري غادي يطير الراسين كاري مع ديك او كاري غتبقى لنا اكس او كاري بلس اكس موان 2. كيفاش لقيتي هادشي؟ راه ضربت في لو كونجوغي تاع هذا اللي هو النيت غتبقى لنا في الدينوميناتور اكس موان 1 فوا شنو؟ فوا داك الكونجوغي فاش ضربنا قبيله الفوق. مزيان. دونك باش نحيد هاد لا فورم انديتيرميني خصني نمشي لهنايا خصني نفاكتوريزي باكس موان 1 وما تنساوش راه قبيله فاكتوريزينا هذه هي الفاكتوريزاسيون تاعها هي اكس موان 1 فاكتور تاع اكس بلس 2 فايد درنا هاد لا فاكتوريزاسيون هادي على اكس موان 1 ما تبقاش هاد لا فورم هادي ما بقاتش دابا وغندير لا ليميت ايكال شحال لا ليميت طبعا ايكال شحال ملي غنعوض هنا غنلقى 3 سور 0 3 سور 0 بلس اللي هي بلس لانفيني. انا نقول لكم علاش درت بلس لانفيني كار لا ليميت كون اكس طون فير 1 ا دروات تاع اكس بلس 2 هذه ايكال 3 وشنو اخر الى ليميت كون اكس طون فير 1 ا دروات تاع هادشي اكس كاري بلس اكس موان 2 هذه ايكال 0 ولكن واش 0 اغوش ولا ادروات معنى اخر واش 0 بلس ولا 0 موان غنقول 0 بلس. علاش؟ لان هادشي راه طون فير 0 كيقرب لصفر وهو بوزيتيف. علاش بوزيتيف؟ لان الراسين كاري ونسيكو الراسين كاري راه توجور بوزيتيف. مزيان. دوكا تعطينا 3 سور 0 بلس اللي هي بلس لانفين. مزيان. دوك اش غنقولوا؟ الور شنو؟ الور اف ني با dérivable à droite ou 1 n'est pas dérivable. دابا قالوا لنا étudier la quantité سميتو puis interpréter géométriquement. donc غندير l'interprétation
l'interprétation géométrique تاع هادشي تاع لقيناها ناي با ديريفابل ا دروات. دونك ملي كتلقى في هاد الكونتيتي اللي كتلقى على انفيني، كتلقى بلس انفيني ولا مول انفيني، اش كيعني هادشي جيومتريكمون؟ كيعني بان السي دو اف راه عنده في ديك في البوان دابسيس 1 يدوردوني اف دو 1 اللي هي 0، غادي يكون عنده واحد دومي طونجونت فيرتيكال، غادي يكون عنده دومي طونجونت فيرتيكال. نعاود يوتيدينا لا ديريفابيليتي ا دروات في الان، لقيناها بان ني با ديريفابل، لقينا بلس لانفيني. ملي كتلقى بلس لانفيني ولا مول لانفيني اش كيعني هادشي؟ كيعني السي دو اف في هاد البوان، فاش من بوان ا اف دو ا البوان 1 اف دو 1 اف دو 1 راه هي 0، ليماج تاع 1 بار لا اف دو 1 هي 0. دونك السي دو اف هاد البوان غادي يكون ادمي اون دومي طونجونت فيرتيكال. هاد فيرتيكال واش ديريجي راه قلت دومي، دونك واش ديريجي فير لو هو ولا فير لو با؟ مناش غادي تعرف شنو هو هذا. هذا هو لو تو دو فارياسيون او فوازيناج دو 1 ا دروات. هذا هو لو تو دو فارياسيون. كي داير لو تو دو فارياسيون؟ كيقرب لبلوس لانفيني. لو تو دو فارياسيون كيقرب لبلوس لانفيني. دونك واش هو ستريكتومون بوزيتيف ولا ستريكتومون نيجاتيف؟ دونك ستريكتومون بوزيتيف. لو تو دو فارياسيون او فوازيناج دو 1 ا دروات كيقرب لبلوس لانفيني، دونك لو تو دو فارياسيون راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك لا فونكسيون اف او فوازيناج دو 1 ا دروات راه غادي تكون ستريكتومون كرواسونت، دونك غتكون ستريكتومون بحال هكا. صافي. دونك الا كانت ستريكتومون كرواسونت غادي يكون طونجونت هو هذا. دونك هذا هو السي دو اف، السي دو اف بالزرق، وهذا هو طونجونت دومي طونجونت، هنايا غير طونجونت ا دروات. ماشي هذا هو السي دو اف، هذا هو السي دو اف حدا هاد البوان، داكشي الاخر ما كيهمنيش. المهم كيهمني غير حدا هاد البوان هادي ا دروات، ماشي تا ا غوش، غير ا دروات. دونك اش غنقولوا؟ سي دو اف ادمي شنو؟ ادمي اون دومي une demi-tangente مالو verticale dirigée واش vers le haut ولا vers le bas؟ dirigée vers le haut. فاش من بوان؟ البوان راه هي 1 اف دو 1 اف دو 1 هي 0 اشنو؟ ا دروات. ندوزو للكاتخيام كيستيون. شوفوا معايا شنو قالوا لنا في لا كيستيون 4. قالوا لنا مونطري بان بوغ توت اكس ابارتيال دي دو اف، هادي دي دو اف هادي غادي اشنو قالوا تما؟ قالوا لنا ديك دي دو اف حيدوا منها موان 2 وحيدوا منها 1. علاش حيدوا هادو؟ لان تما بغينا نكالكوليو اف بريم، بغينا نكالكوليو اف بريم. بمعنى اخر غنمشي نكالكولي اف بريم في لي بوين فين ديريفابل، من اخر فين ديريفابل اف اشنو لقيناها بان ني با ديريفابل في الان. داكشي علاش حيدنا الان، مشينا لدي دو اف حيدنا منها الان. دابا في نظركم علاش حيدوا ديك موان 2؟ لان عاوتاني هاد لا فونكسيون اف راه ني با ديريفابل في موان 2. علاش ني با ديريفابل في موان 2؟ لان الا حسبنا غنلقاو زيرو، وقلت لكم بان هاد لا فونكسيون راه ني با ديريفابل في الزيرو، دونك هادي ما غاديش تكون ديريفابل في موان 2. داكشي علاش حيدنا تما دي دو اف، حيدنا منها درنا صوف حيدنا منها موان 2 و 1. علاش؟ لان تو سامبلومون هاد لا فونكسيون ما غاديش تكون ديريفابل في 1 ا دروات، و سي عاوتاني ما غاديش تكون ديريفابل في موان 2 ا غوش. داكشي علاش حيدناهم. دونك في لا كيسيون 4 اش غنديرو؟ سوا واحد الاكس ابارتيال دي دو اف صوف غنحيدو منها اشنو؟ موان 2 و 1.
مزيان. اش غيبقى هنايا؟ غادي تبقى موان لانفيني موان 2 موان 2 خارجه انيون شنو انيون 1 خارجه بلس لانفيني. رجعت لديك تي دو اف ودرت ال1 و موان 2 خرجتهم درت لانترفال اوفير في موان 2 و 1. مزيان قلنا دونك دابري لا بروبريتي تاع الكور تاع لا ديريفي تاع هادشي شنو كتساوي هادي لا ديريفي تاع الراسين كاري تاع لا فونكسيون او لا ديريفي تاعها هي او بريم على 2 الراسين تاع او. غادي نطبقو هنا. دونك عندي دابا او هي ديك البولينوم اللي كاينه لداخل. دونك هي اكس كاري بلس اكس موان 2 بريم لو 2 على 2 الراسين كاري تاع ديك البولينوم. كندير والو في الدينوميناتور غير كنزيدو هاد الجوجات. يلا نسربي شويه. لا ديريفي تاع اكس كاري هي 2 اكس لا ديريفي تاع اكس هي بلس 1 لو 2 على 2. مزيان. دونك حنا لقينا داكشي اللي قالوا لنا تما. ندوزو لا 5e كيستيون. السانكيام قالوا لنا دريسي لو طابلو دو فارياسيون دو لا فونكسيون اف. دوك باش ندريسيو لو طابلو دو فارياسيون خصنا نشوفو شنو لو سين تاع اف بريم. خصنا نشوفو لو سين تاع اف بريم. مزيان. دونك باش نديرو لو سين تاع اف بريم خصنا نمشيو نديرو لو هادي راه كتكتب على شكل سو فورم تاع كوسيون. مزيان. دونك باش نعرف لو سين تاع هاد الكوسيون خصنا نعرف لو سين تاع النوميناتور وخصنا نعرف لو سين تاع الدينوميناتور. تاع الدينوميناتور راه ستريكتومون بوزيتيف. ستريكت علاش؟ لان فيه دو وفيه الراسين كار ستريكتومون بوزيتيف. وهنايا هادي راه بينوم راه كنعرفو يوتيديو. دونك شنو هنا لو سين تاع اف بريم راه ديبون سولمون تاع هادي. علاش؟ لان هادي ستريكتومون بوزيتيف. دونك ديبون سولمون دو سين تاع هاد البينوم تاع 2 اكس بلس. مزيان. قلنا دونك هنايا غندير دي دو اف. دي دو اف معروفه من موان لانفيني تاع الموان 2 ومن في الان البلس لانفيني. مزيان. هنايا غنمشي ندير لو سين تاع 2 اكس بلس 1 ومن بعد غادي نستنتج لو سين تاع اف بريم دو اكس ومن بعد غادي نستنتج لي فارياسيون تاع لا فونكسيون اف. مزيان. هاد 2 اكس بلس 1 2 اكس بلس 1 هادي راه ايكالا 0 فوقاش سي سولمون سي اكس ايكالا موان 1 دومي. موان 1 دومي كاينه هنا. هنا كنديرو لو سين دو ا. ال ا هو الكويفيسيون تاع اكس وهنا كنديرو موان لو سين تاع ا. مزيان. غنمشيو لاف بريم. هاد الاف بريم هادي فين مديفينيا؟ ها هي لونسومبل ديفينيسيون تاعها. دوك ما مديفينياش في موان 2 مزيان وما مديفيناش عاوتاني في الان وما مديفيناش في هادشي. دونك هي مديفينيا من موان لانفيني تاع الموان 2 وموان 2 ما مديفيناش فيها ومديفينيا في لانترفال اوفير 1 بلس انفيني. مزيان. شوفوا معايا اف بريم هذا راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك لو سين تاع اف بريم راه كيتعلق غير بلو سين تاع هذا. دونك كي داير هاد الهادي كيداير على موان لانفيني موان 2 راه ستريكتومون نيجاتيف. دونك اف بريم حتى هي غتكون ستريكتومون نيجاتيف. نعاود اف بريم لو سين تاعها هادي راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك لو سين تاعها راه كيتعلق غير بلو سين تاع هاد البينوم هذا وهاد البينوم كي داير على 1 بلس انفيني راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك تا اف بريم غادي تكون ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. كي دايره اف اشنا هو الدومين دو ديفينيسيون تاع لا فونكسيون اف؟ ردوا البال راه مديفينيه في موان 2 ومديفينيه في الان. ردوا البال راه ما درتش جوج درت غير وحده.
ما مديفينياش في هذا الانترفال، ما مديفينياش في الانترفال اوفير موان 2 1، ولكن راه مديفينيا. شوف شنو قلت اوفير، راه مديفينيا في موان 2 ومديفينيا في 1. مزيان. دونك كيفاش غتكون هنا اف؟ هنا كي دايره اف بريم ستريكتومون نيجاتيف، دونك اف غادي تكون ستريكتومون ديكرواسونت، وفي الانترفال 1 بلس لانفيني غادي تكون ستريكتومون كرواسونت. مزيان. غنمشي نعمر هنايا. دونك هنايا ليماج تاع 1 و موان 2 هما الزيرو. علاش؟ مديفينيا في موان 2 ومديفينيا في 1، لي زيماج هما الزيرو. ولا ليميت في بلس انفيني، هنا لا ليميت بلس لانفيني تاع اف دو اكس هي لا ليميت في بلس انفيني تاع راسين كاري اكس او كاري بلس اكس موان 2. غنمشي غنعوض بلس انفيني، المهم عطاتنا بلس انفيني ما فيهاش فورم انديتيرمين، دونك انا غندير بلس انفيني. ولا ليميت في موال انفيني تاع اف دو اكس هادي نورمالمون راه كاينه فورم انديتيرمين، ولكن عندنا واحد البروبيي كتقول لك ملي كتبغي تكالكولي لا ليميت تاع رد البال. دابا راه غندير بحال ما كاينش الراسين تاع البولينوم. عندكم يقول لي شي واحد راه عرفتها ماشي بولينوم، كندوي على داكشي اللي داخل بولينوم دو دوغري دو. غناخذ غير المونو دو بلو دوغري، دونك غتعطيني موال انفيني او كار لي هي بلس انفيني، الراسين تاع بلس انفيني هي بلس انفيني، دونك انا غندير بلس انفيني. مزيان. دونك قالوا لنا دريسي لو طابلو دو فارياسيون، ها هو لو طابلو دو فارياسيون. مزيان. غنمشيو لا كيسيون 6. في لا كيسيون 6 قالوا لنا سوا جي لا ريستريكسيون دو اف على 1 بلس لانفيني. دونك من هاد الجمله اش كيعني هادشي؟ كيعني بان اون جي دو اكس. شنو هي جي دو اكس؟ راه هي اف دو اكس، هي اف دو اكس، ولكن غير على بوغ توت اكس ابارتي لانترفال فيرمي 1 بلس انفيني. غناخدو جي هي اف ولكن غير على هاد الانترفال. نمشيو للبتيتا. في البتيتا قالوا لنا montrer que J admet une fonction réciproque définie sur un intervalle J à déterminer. دونك هنايا خصنا نطبقوا التيوريم تاع لا فونكسيون ريسيبروك. اشنو هما لي كونديسيون تاع هاد لي كونديسيون؟ غادي نطبقوهم على لا فونكسيون جي. خصها تكون كونتينيو على داك لانترفال فين مديفيني 1 بلس انفيني، وخصها تكون ستريكتومون مونوتون على داك لانترفال. دونك اون جي اللي كتساوي اف مالها الا رديتو معايا على بالكم بلا راه مونطرينا بان اف راه كونتينيو على ما كيهمنيش دابا، ما كيهمنيش هذا، كيهمني دابا اف، كتهمني اف غير على هذا الانترفال هذا. علاش؟ لان جي هي اف على هذا الانترفال هذا. كي دايره اف على هذا الانترفال هذا، شوفوا معنا اف، واش كيبان لكم هادشي ولا لا؟ اف كي دايره اف على هذا الانترفال راه كونتينيو، دونك راه جي غادي تكون كونتينيو على هذا الانترفال. علاش؟ لان جي راه هي اف على هذا الانترفال. مزيان. وشنو عاوتاني عندنا؟ باش نشوف جي كي دايره، باش نشوف لا مونوتوني تاع جي غادي نمشي نشوف اف ولكن غير على هذا الانترفال. انا اشنو هي جي؟ هي اف ولكن غير على الانترفال. دونك باش نشوف جي كيفاش دايره غادي نمشي نشوف اف كيفاش دايره على هذا الانترفال 1 بلس لانفيني. كي دايره اف على هذا الانترفال 1 بلس انفيني راه ستريكتومون كرواسونت. انا غندير ستريكتومون كرواسونت وهنا ستريكتومون تي كرواسونت. دونك راه ستريكتومون كي دايره اف على هذا الانترفال 1 بلس لانفيني راه ستريكتومون كرواسونت. دونك اون جي اللي هي اف مالها اي ستريكتومون كرواسونت. مزيان. الوغ شنو هادو هما لي كونديسيون تاع لا فونكسيون تاع التيوريم دو لا فونكسيون ريسيبروك. الوغ شنو الوغ
d'après le théorème de la fonction réciproque, j'ai admis une fonction réciproque نسميها G moins 1 définie sur شنو؟ قالوا لنا تما définie sur un intervalle G، نسميوه définie sur G. شنو هي G؟ شنو كتساوي؟ هي G تاع شنو؟ تاع 1 plus l'infini اللي هي F تاع 1 plus l'infini. واخا ولا بلاش؟ كي دايره G على هاد ستريكتومون كرواسون تعرفكم نزيدو هنا sur 1 plus l'infini. عندنا جي كونتينيو على هاد الانترفال و ستريكتومون كرواسون. دونك اش غندير هنا؟ ما غاديش نقلب هنايا، غندير هنا عندي الان داخله غنخليها داخله، غندير ليماج تاع 1 وهنا غندير لا ليميت بلس لانفيني دو جي دو اكس. ما تنساوش راه جي هي اف، بمعنى اخر هنا اف دو 1 وهنا لا ليميت بلس لانفيني. علاش؟ لان في هاد الانترفال راه جي هي اف. اشنا هي اف تاع 1 هي زيرو ولا باينه من هنا ملي كنديرو الطابلو دو فارياسيون. اشنا دابا لا فونكسيون اف اشنا هو ليماج تاع 1؟ ليماج تاع 1 هي زيرو. اشنا هي ليماج تاع موان 2؟ هي زيرو. دابا الا بغيت ندوز لي زانترفال، ليماج تاع الانترفال 1 بلس لانفيني راه هو 0 بلس انفيني، و ليماج تاع موان لانفيني موان 2 بار لا فونكسيون اف شنو هو؟ ماشي بلس انفيني زيرو، لا، ملي كتكون ستريكتومون ديكروسونت كنقلبو هي 0 بلس انفيني. علاش؟ لان الانترفال ديما داك البور الاولاني خص يكون هو الصغير. دونك ليماج تاع موان لانفيني موان 2 راه هي 0 بلس انفيني، و ليماج تاع الانترفال 1 بلس انفيني هي 0 بلس انفيني. دونك غندير هنا هي 0 بلس انفيني. غير باش تطبق هادشي خصها تكون ستريكتومون مونوتون وخصها تكون كونتينيو. راه عندنا هادشي مزيان. دونك راه لا فونكسيون جي راه مديفين على الانترفال جي اللي هو هذا اللي هي ار بلس. قالوا لنا في لا كيسيون بتيت بي قالوا لنا كالكولي جي تاع 3. دونك قلنا ديريكتومون ما كاين من 3 كاينه في هاد الانترفال. دونك غندير هي اف تاع 3 اللي هي شنو؟ اللي هي 3 او كاري بلس 3 موان بلس 3 موان 2. 3 او كاري هي 9 بلس 3 هي 12 موان هي راسين دو 10. الا لاحظتوا كاين هنا راه كاينه واحد راسين دو 10 هنايا، شتيها كاينه في لا كيسيونس. مزيان ندوزو دابا للسي. قالوا لنا مونطري كو جي موان 1 اي ديريفابل اون راسين 10. montrant que J moins 1 مالها est dérivable en racine 10. مزيان قلنا J تاع 3 هي راسين دو 10. يلا عافاكم حاولوا تتبعوا معايا هادشي راه درتو في لي زيكزيرسيس اللي قبل، انا غنعاود عاوتاني باش مونطري بان جي موان 1 راه ديريفابل في هذا العدد، في هذا في ليماج تاع جي، في ليماج تاع 3 خاصك دير، خاصك يكفي انك il suffit de montrer que جي راه ديريفابل في 3 و جي بريم تاع 3 بمعنى اخر لو نومبر ديريفي تاع 3 بار لا فونكسيون جي اي ديفيرون دو 0. دونك قلنا جي شنو هي جي؟ راه هي اف على هاد الانترفال هذا مالها اي ديريفابل اون 3. مزيان اي شنو هي جي بريم تاع 3؟ دونك غتكون جي بريم هي اف بريم. علاش؟ لان اف و جي راه غيكونوا متساويين على 3. علاش؟ لانهم متساويين في هذا الانترفال و 3 راه كاينه في هذا الانترفال. وشنو هي اف بريم تاع 3؟ غادي نمشيو نشوفوا راه قبيله كالكولينا اف بريم ها هي.
دوك غتمشي لهنايا فيما لقيتي اكس غتعوضها ب 3، غتمشي لهنا هنا اف بريم فيما لقيتي اكس غتعوضها ب 3. واش غادي نلقى؟ غادي نلقاو هي 2 فوا 3 2 اكس بلس 1 اللي هي 2 فوا 3 2 فوا 3 بلس 1 على شنو؟ على 2 هادشي من اخر 2 الراسين دو 10 هي شحال؟ هي 7 على 2 الراسين دو 10. مزيان. وكي داير هادشي هادشي راه ديفيرون دو زيرو. الوغ شنو؟ انا نعاود باش مونطري بان جي موان زا راه ديريفابل في واحد العدد حقيقي. خاصك دير كتمشي هنايا دابا هنايا سهلوا عندنا في ديك بتيت بي عطاونا هنا عطاونا الغيال لي ليمون اللي غنديروا ليه ليماج وكنلقاو هادي. الا ما عطاوها لك اش غدير؟ غادي تمشي تغيزود هاد ليكواسيون هادي جي دو اكس ايكال راسين تاع 10. دابا حنا هذا معطي هو 3. مزيان. اش غدير من بعد ملي كتلقى الحل كتشوف شنو هو؟ يقدر تلقى عندها بزاف تاع الحلول. غتاخذ هذاك اللي كاين في هذا الانترفال. نفترضوا درتي سميتو حليتي هذه المعادله هذه ولقيتي بزاف تاع الحلول، غتاخذ داك الحل اللي كاين في هذا الانترفال هذا. مزيان. ها انت حنا في هذه الحاله هو 3 ما غنديروا لا معادله ولا معطيه هو 3. اش غادي دير؟ غادي تمشي باش تمونطري بان جي موان زان راه ديريفابل في ليماج. غتمشي تمونطري بان جي راه ديريفابل في لونتيسيدون هنا في 3. واشنو اخر؟ وخص يكون لو نومبر ديريفي ديفيرون دو زيرو. ها حنا غنعرفوا علاش خص يكون ديفيرون دو زيرو. الوغ شنو؟ الوغ غنقولوا بان جي موان زان مالها اي ديريفابل فاش؟ ماشي في 3 لا في الراسين دو 10. اي اشنو قالوا لنا في لا كيسيون؟ بوي كالكولي جي بريم جي موان زان بريم. هنا راه ديريفابل دونك ملي كتكون شي فونكسيون ديريفابل كيكون عندها لو نومبر ديريفي. ها هو لو نومبر ديريفي في البلاصه فين ديريفابل في الراسين دو 10 شنو كيساوي؟ كيساوي 1 على هادشي اللي عندك هنا. داكشي علاش خص يكون ديفيرون دو زيرو. 1 على شنو؟ 1 على 7. القاعده بصفه عامه هي هادي. حيدو هادشي 1 على جي بريم تاع 3. 1 على جي بريم تاع 3 اللي هي 1 على هادشي 7 على شنو؟ على 2 الراسين دو 10. ما بقاش لي هنا لاسباس. هذا شنو كيساوي؟ لانفيرس تاع هذا هي 2 الراسين دو 10 سور 7. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. الله يعاونكم وتهلاو في ريسكم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 7. والله يعاونكم.